يابا انا يداوم على الحدود. وبس الواحد اللي ما عندنا احد. صار لي بالحدود من 2011. وين؟ بعرعر، المنطقة الخامسة. المعين الوحيد لاهلي. هاي شغله، الشغلة الثانية والدي مفوض بالشرطة. متقاعد لحد الان ما مستلم حقوقه. ايه رحنا راجعنا. رحنا راجعت حتى قابلت المدير قبل 35 سنة 48 سنة. ظلت بس الفروقات. ليه متى طلع؟ طلع سنة ال 21 بال 20 العفو. هو توفى بال 21. توفى. ايه. عنده اوليات كلها كاملة، هسه ينطلقون الراتب بس ظل الفروقات. ينطلقون الراتب الفروقات سيدي ما يعطونا اياها. بعد من وياك؟ بس انا المعين. والدتك؟ اي والدتي، واختي بيها سكر. سكر والله. خذ اسم المتوفي. فوزي جواد عبد الله. استاذ متى يطلقون ذنيك الرواتب؟ يقول ما تستحقوها. لا تستحقوها 35 سنة كافي خدمة. اي والله. اثير فوزي جواد. حتى قام ما عندنا. هذا بيتنا سيدي. بكم تكسر. يلا. تسلم يا تعال. الله عليك. تعال. في رقمك. تسلم يا ابو.